كم اخوان واخواتي حبايب قلبي، حياكم الله جميعا. اخوان، جبت لكم طريقة اليوم، الطريقة الحسابية المضبوطة 100% لإدارة المخاطر وإدارة رأس المال، وكيف تحدد الصفقة وتحسب صفقتك قبل ما تروح وتدخل على الهامش، وبعدين تتمرجن ويخسر حسابك وتخسر وما تعرف شلون انت جاي تخسر بسبب الأخطاء اللي ترتكبها أكثر الناس. وأنا واحد من الناس اللي ارتكبت هذا الأخطاء ببداية التداول. أول ما ابتديت التداول بديت أخسر وما أعرف شو أسوي، وما أعرف، متشتت وأباوع فيديوهات، وهذا يقول كذا وهذا يقول كذا، ويعني كل واحد يعطي شكل لإدارة المخاطر وإدارة رأس المال، وهذا يقول لك فوت بصفقة كذا، وهذا يقول لك لا تحط ستوب لوز. أي واحد إخوان من البداية، هذا الفيديو للأشخاص اللي ما يحطون ستوب لوز، هذا الفيديو مو إلهم، ما يفيدهم. والناس اللي ما تحرص على مالها، فأيضا هذا الفيديو مو إلهم. الناس اللي تحب تتمرجن على طول، هذا مو إلهم. احنا هذا الفيديو خاص بالناس اللي تريد تلتزم او خسرت واللجمت من وراء الخسارة، وما يعرف شلون يعوض الخسارة مالته ويصحح الأخطاء بالتداول. لو كنت انت تتداول عشوائي وملتزم بإدارة رأس المال وإدارة المخاطر، ما راح تمرجن. يعني حتى لو تخسر، مثلا انت تفتح باليوم 10 صفقات وخسرت 5 صفقات 6 صفقات، وربحت بين هذين 10 ربحت 3. انت هنا لو تطلع رأس براس، لو راح تطلع انت رابح، حسب ايش قد منطي، مثلا 2-1، 3-1، 4-1 صفقتك. فندخل بالشرح، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وفضلا وليس امرا من عندكم حبايب قلبي، لا تنسونا باللايك والاشتراك وتعليق على الفيديو، تعليق حلو مرتب مثلك. ونقول يا الله. هذا عندنا الاكسل اللي يحب راح اخلي له الرابط اسفل الفيديو. عندنا الاكسل هنا ندخل عليه. هذا هنا عندي اول شيء قيمة رأس المال. هاي اول شيء قيمة رأس المال عندنا هنا. انت تجي ايش قد رأس مالك؟ 500، العفو 100,000. تكتب ألف تعطي أوكي، صار عندك 1000. رأس مالك 500، تكتب 500 وتعطي أوكي، صار عندك 500. احنا راح نرجع لل100، ناس بسطاء على قد حالنا، نرجع لل100. طبعا هاي الطريقة الحسابية للكريبتو، للناس اللي تتعامل بالكريبتو بالعملات الرقمية، وأيضا اللي شوية عنده خبرة بالفوركس يقدر يتعامل بها. بس طريقة الفوركس اللي يحب اشرح له بطريقة الفوركس، انا حاضر، يكتب لي بالتعليقات وراح اشرح له عن الفوركس. فاخوان هنا أنا عندي رأس المال هو 100، رأس المال 100. وهنا أنا عندي اريد اخسر 1% من رأس مالي. يعني اني هاي 100 ما اجي ادخل ب50 دولار، ما اجي ادخل ب100 دولار. هنا أنا راح اخسر خسارة فادحة. يعني اني هاي 100 اقسمها على 10، وال10 اقسمها على 10، واروح ادخل بدولار واحد، اخلي خسارتي دولار واحد، واخذ ارباحه 5 دولارات. اذا انا راح اربح 5 صفقات اجن والله وفقني بهذا اليوم، بعد ما اتداول اكثر من ال5. خلاص انت حدد، خلي تحديد لنفسك انك تدخل 5 صفقات باليوم، ما ادخل غير 5 صفقات. خسرت ربحت ادخل 5. اذا دخلت اكثر راح يصير عندك طمع، والطمع يؤدي الى الخسارة. الطمع يؤدي الى الخسارة. فانت اكتفي، مثلا انت اليوم فتحت 5 صفقات، خليت مثلا اول صفقة الخسارة 1 دولار والربح 3 دولار. الصفقة الثانية خليت مثلا الخسارة 1 دولار وربح 5، حسب تحليلك انت وشون حللت. فاقل شيء انت راح تطلع ربحان 20 دولار باليوم. 20 دولار اخي العزيز لا تستهين بيها. احسب انت، لا تحسب انت اليوم ربحك ايش قد راح يكون. هاي ال20 دولار اللي ما همتك، اللي يجيك واحد يقول لك والله اني هاي ال20 دولار مجرد اني افتح صفقة بالسبريد هاي تروح ال20 دولار، هذا ما يفيدك. هذا لا تتعامل وياه. هذا بالتالي راح تشوفه مرجن وحاط ايده على خده
وكرهان حتى روحه، ويرجع للالتزام. كل إنسان بني آدم خطائين، وأنا واحد من الخطائين. فبعد الأخطاء تتولد الصحاح مثل ما يقولون. يعني من كثر الأخطاء الإنسان لازم يصحح أموره. فاللي يقول لك يعني أنا بالسبريد إنه تروح هاي الخسارة مالتي وكذا، أخوان هذا تركه وما لك علاقة بي. أنت اشتغل بطريقتك. يعني أنت يوميا لو تفتح 5 صفقات، هاي ال5 صفقات ما تزيد عليها ولا تنقص. هاي ال5 صفقات خلي نقول ضربا كلهن ال5 صفقات ضربا أهدافهن، أنت ربحان $25. خلينا نقول إنه 3 صفقات ربحان عندك، 3 صفقات ربحان أو 4 ربحان، أنت راح تكون ربحان 20 مو 25. هنا راح تكون ربحان 20. ال20 لا تحسبها أنت باليوم ولا تحسبها بالأسبوع. أنت تعال بنهاية الشهر هاي ال20 ايش قد راح تكون؟ 30 يوم عندك على 20 $600. $600 أخي العزيز ترى نعمة وبركة من الله، وحسب رأس مالك طبعا. يعني احنا نحسبها برأس مال 100. إذا كان رأس مالك 1000، إذا كان رأس مالك 500، أنت تستمر. لو صعد رأس مالك إلى 10,000 أنت ما تصعد عن 1 2% 3% بالزايد. ما تصعد أخي، ما تصعد. حافظ على حسابك، والتوفيق ترى هو بيد الله. يعني أنت هسه إذا فتحت $1 الخسارة يراد لك 100 صفقة يا الله تخسر. بس إذا فتحت $10 خسارة يراد لك 10 صفقات تصفر حسابك حبيبي. الصفر يعني حتى لو راح تربح بصفقة تخسر بصفقة بلا والبالتالي راح تصفر أخويا. فأنت هاي نصيحة لله. المهم نكمل الشرح، واعتذر على الإطالة، بس حبيت أوضح لبعض الأخوة هواي يعني طلبوا مني هذا الشيء، وأنا خادم لكم حبايب قلبي. فهنا عندنا الحساب مثل ما قلنا 100. قيمة رأس المال هي 100. العفو، أريد أخسر $1 من هاي 100 راح يعطيني، العفو أريد أخسر 1% من $100 راح يعطيني $1. هنا أنا عندي الاثنين هي مسافة الستوب لوز، 2% مسافة الستوب لوز. وهنا أنا يقول لي راح تدخل ب65، ما راح تدخل بالمية كلها. أريد نشوف هاي الطريقة شلون 65 أنت راح تدخل بيها. وين نروح أخوان؟ نروح على تريدينج فيو، برنامج التريدينج فيو. اللي ما يعرفه يكتب لي واني خادم له. ايضا اخلي له اياه اسفل الفيديو بالوصف. جينا على صفقة شراء، خلينا ناخذ بيع على المكشوف او شراء، خلينا ناخذ بيع. جينا مثلا راح ادخل اني هنا بهاي المسافة، شوفوها اخوان، هاي راح ادخل بيها، العفو بيع، راح ادخل هنا. نعم اخوان، مثلا راح ندخل الصفقة هنا، راح ندخل الصفقة هنا من هاي المنطقة. شوف هاي اخوي، هاي مثلا انا راح ادخل هنا بهاي المنطقة. شوف هنا هذا الخط راح ادخل هنا، هذا بهاي المنطقة راح ادخل. هدفي راح يكون، الهدف مالتي راح يكون مثلا نستهدف هذا القاع، وخسارتي راح تكون هاي القمة، مثلا نصعد عن القمة. دائما تكون خسارتك 2/1، يعني هاي أقل شيء حسب التحليل مالتك اللي انت محلله تكون الخسارة مالتك. هنا ايش طلع عندي اخوان؟ طلع عندي 0.68، 0.68، وجوا باللون الأخضر طلع عندي 2.45. يعني مسافة اللي ربح أضعاف الخسارة. وانت تشوف اللون الأحمر أصغر من اللون الأخضر أو أقل من اللون الأخضر. هاي المسافة يقول لي انت 2.45.
المسافة الفرق يعني بين الأحمر والأخضر. هنا فوق طلع عندي إذا تشوفونها النسبة المئوية هي 1.68. هاي 1.68 نجي نخليها هنا، نضغط هنا على النسبة هاي المئوية مال الستوب لوز اللي قلنا عليها، نحذف هذا نكتب 1.68 ونطي اوكي. طلعت عندي النسبة المئوية ايضا 2، طلعت عندي النسبة المئوية ايضا 2، بس لكن يقول لي انت ما راح تدخل بالمية كلها، انت حر حط 100 بس راح تخسر اكثر من 100. انت مسموح لك تفوت ب59$، مسموح لك تفوت ب59$ هاي الصفقة. خسارتك راح تكون $1. ليش $1؟ لأن الرافعة المالية هي 1%. شلون الرافعة المالية 1%؟ يعني إذا الرافعة المالية 1% مالتك راح تخسر $1. إذا زادت الرافعة المالية 2% راح تخسر ممكن $2 $3 وهكذا. وراح نشوف الرافعة المالية وشون نخلي الرافعة المالية. نجي مثلا على منصة كوكوين، اللي ما يعرفها أيضا يقول له أنا خادم إله، يتدلل، تدللون علينا حلوين، لايك معدل مثل وجهك، بوسات حبيبي. نجي هنا ننطي مثلا أمر حدي، أنت تريد بسعر السوق، تضغط العفو، نعم تضغط، أنا ما عندي هنا نبي حاليا بس للشرح، تضغط راح تطلع لك العملة بسعر السوق تشتريها. بس احنا خلينا نعطي أمر حدي. اني ايش قد قال لي هو هنا؟ قال لي انت لك حق تدخل ب59، اني عندي 100 مثلا بالحساب، عندي 200، اجي اضغط هنا 59 واضغط على السعر اللي موجود هنا، اضغط على السعر. هنا يقول لي جني الارباح ووقف الخسارة، انت تخلي هنا جني ارباحك ووقف خسارتك هنا. شلون تخليها؟ راح اقول لك شلون تخليها. ترجع على تريدنج فيو، انت ما تظل كل شوية ترجع وتروح، انت خلص من البداية بعد تاخذهن وتعرف يعني انت هذا مثلا مبلغان راح ادخل بيه، هذا المبلغ اني ما ادخل بيه. مثلا تجيب السهم هيج، هذا الصعد اللي فوق، تشوف ايش قد صارت المسافة هنا، يقول لك 23,716. هذا الرقم تجي تكتبه هنا، وقف الخسارة مثلا 23,716. أخذ الأرباح تنزل لي جوا، تكتب أخذ أرباحك مثلا 22,754، 22,754. بعد ما ضغطت وضبطت أمورك تطي أوكي. من تطي أوكي أنت خسران هنا $1 وربحك راح يكون $3 إلى $4، يعني راح يكون $3 تقريبا. $3 راح يكون ربحك. نعم نرجع تطي اوكي، راح ينفذ لك الشراء. بس هنا احنا شنو قلنا اخوي العزيز اختي العزيزة؟ احنا قلنا الرافعة المالية هي 1% وليس 100. اذا انا خليتها 100 طارا كلن 50، يعني 59 كلن طارا، احنا خالينها 1%. فاني اذا اريد ازيد الرافعة المالية الستوب لوز راح يظل مثل ما هو، المسافة الستوب لوز مثل ما هي ما تتحرك، بس راح يقول لي انت مثلا راح اعطيه رافعة مالية 5،
واسوي له اوكي. شلون راح احسب هاي الرافعة المالية؟ تجي تدخل على الحاسب، تمام. قبل ما ندخل على الحاسبة شوفوا هنا ايش قد الرقم هذا مال الستوب لوز، هو 1.68. نجي نكتب 1.68 في شقد الرافعة المالية؟ بالك وياي حبيبي 5 الرافعة المالية. شن نسوي هنا؟ نجي نضغط 5 في 5. هنا راح يقول لي انت راح تخسر من 59 اللي حطيتهن، راح تخسر 8.4، يعني 8 دولارات فاصلة 40 سنت راح اخسر بدل ما اخسر 1. ليش؟ لان صعدت الرافعة المالية. زين، اذا اريد اخلي الرافعة المالية 10 راح يقول لي راح تخسر 16. زين، اذا صعدت الرافعة المالية ل 20 راح يقول لي راح تخسر نص الفلوس اللي حطيتها. فاني ليش اتهور بهالطريقة، وليش اجازف بهالطريقة، وليش ادخل نفسي واعرض نفسي الى الخسارة واظل اتداول على اعصابي؟ ويعني هواي عندنا من الاخوة حالاتهم يعني الحالة يعني ما تساعده، هو داخل يريد يربح، داخل يريد يحصل مبلغ. اكو بعض الناس داخله بهذا المشروع تحصل لها لقمة، الله وكيلكم يعني، خاف احنا ناكل، اكو ناس ميتة من الجوع يعني. يعني الله يغني الفقراء، يعني الله غني عن العالمين والله يحفظ الناس. بس انا ليش انا ما عندي وجه اجازف؟ انت التزم، ومثل ما قلنا لو 5 صفقات تربحهن يومية على 5 دولار 3 دولار 4 دولار، انت احسب نهاية الشهر ايش قد راح يكون عندك، 500 600، وحسب دائرة رأس مالك، يعني حسب رأس مالك ايش قد راح يكون. هسه احنا رأس مالنا 100، فاحنا هنا قلنا 5 اعطينا، احنا نرجع ناس بسطاء نرجع للواحد. هنا طلعت عندي الواحد، نفذنا الامر اعطيناه بيع. تمام اخوان؟ اللي ما فهم يقول لي، واني خادم لكم جميعا. ولا تنسونا بلايك حلو مثل ما قلنا، لايك حلو، تعليق حلو مثل وجهك، وتعليق حلو مثل وجهك العفو. والله يحفظكم جميعا وبالتوفيق. هاي بالنسبة للكريبتو، واللي يحب اشرح له ايضا عن اشرح له عن الفوركس تدلل دلال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة حبايب قلبي.